حفل العدل مرعشي ما عنه صده، ما تعذر عنه دام الروح حيه، شاعر حربي وما شافه يعده، حفلكم مركز لتعليم الحمية. افرحوا يا ذخر ابوه وذخر جده، واطنخوا دام العزاوي مرعشيه، علم يزيد المحبة والمودة، ما يجير تحت بند العنصرية. يا رفيق ما زهمتك اليوم عنده العهد بك الحدود الهاشمية، شغل اليكسز ونص خط جده، ساعة وفيها لا تملتونكيه، اللي عدده يعد اللي يعده، والقسايم كلها تحسب عليه، كلكم رجعتوا دربك تعده، لين تدخل في الديار العبدليه. شوف خط خشيرمه دربه يقده، قد منقوش الزريب النافعيه، وانفهقت الضلع حول مع مهده، شفت مركز حجر حيه الاسم حيه، احتموه اهل الفعايل ولا شده، من وقت الدين ولا الجاهلية، من تحدنا بديرتنا نحده. استضافت إضافة جديدة، أضفنا ركن للتراث يبين مسيرة المهرجان. قديم الوقت والهبه قوية، والكلام يزود والمنطق يرده، ما نطقت الا الامور الواقعية. حفل الهاد المرعشي ما عنه صده، ما تعذر عنه دام الروح حيه، شاعر حربي وما شافه يعده، حفلكم مركز لتعليم الحمية. افرحوا يا دخل ابوه ودخل جده، واطرحوا دم العزاوي مرعشيه، علم يزيد المحبة والمودة، ما يجير تحت بند العنصرية، ما يجير تحت بند العنصرية. يا رفيق ما زهمتك اليوم عنده العهد بك الحدود الهاشمية، شغل اليكسز ونص خط جده، ساعة وفيها لا تملتونكيه، اللي عدده يعد اللي يعده، والقسايم كلها تحسب عليه، كلكم رجعتوا دربك تعده، لين تدخل في الديار العبدليه. شوف خط خشيرمه دربه يقده، قد منقوش الزريب النافعيه، وانفهقت الضلع حول مع مهده، شفت مركز حجر حيه الاسم حيه، احتموه اهل الفعايل ولا شده، من وقت الدين ولا الجاهلية، من تحدنا بديرتنا نحده، ما يحصل لا كثير ولا بليه، الزبد كل ما يدافر يسده، من قديم الوقت والهبه قوية، والكلام يزود والمنطق يرده، ما نطقت الا الامور الواقعية. حفل الهاد المرعشي ما عنه صده، ما تعذر عنه دام الروح حيه، شاعر حربي وما شافه يعده، حفلكم مركز لتعليم الحمية. افرحوا يا دخل ابوه ودخل جده، واطرحوا دم العزاوي مرعشيه، علم يزيد المحبة والمودة، ما يجير تحت بند العنصرية. يسرنا هذا المساء أن نقدم لكم البرنامج الخطابي لحفل معايدة قبيلة المراعشة لعام 1445 بنسخته الخامسة بعد مضي نصف عقد على أولى نسخه. في هذه الليلة أتحدث معكم من القلب إلى القلب. نرحب بضيوفنا الأعزاء، فأهلا وسهلا بكم. وكل عام وأنتم بخير. نتقدم بجزيل الشكر والامتنان لكل من شارك وساهم في نجاح هذا المحفل الكبير. الحفل دابي ما اختلف عن مبادئه، يشهد حجر ماني مدود شهودي. أربع رجالي القبيلة المراعشة. يا ركن وادي حجر يا راس ماله، يا لاد مرعش يا رجاله المشاكل يلي لكم في قمة المجد طاله. والمرعشي غالب ولا هو بمغلوب، الطايله اللي كل طاله طالها. افرحوا يا دخل ابوه ودخل جده، واطرحوا دم العزاوي مرعشيه، علم يزيد المحبة والمودة، ما يجير تحت بند العنصرية، ما يجير تحت بند العنصرية. يا رفيق ما زهمتك اليوم عنده العهد بك الحدود. لكم يا حرب، يا هلا المجد والتاريخ شرق وغرب. سلام في ثاني ليالي العيد ومن العايدين، في ليلة نور سماها العيد واسم المرعشي. نعم المرعشي والمرعشي مطلوب. كيف العمل من إخراج البيرق الإعلامية بإشراف الأستاذ بندر المريني.